أولا السلام عليكم. يتضمن فيلمنا قصة حزينة ومبكية، حيث يبدأ فيلمنا بديفا الذي غاب عن أهله وبلده 10 سنين بعدما كان يدرس بلندن. وعندما كان صغيرا كان له صديقة اسمها بارو، حيث أرسل رسالة لأهله أنه سيعود. المهم البيت امتلأ بالفرح بعد سماع خبر رجوعه، وأمه كانت فرحة جدا برجوعه، وكانت تقول يا ترى كيف أصبح ابني بعد هذه السنين. أما كومود امرأة أخيه كانت متضايقة من رجوعه ولا تحب رجوعه بصفة نهائية. بعدما خبر رجوع ديفا انتشر بمنطقته، كومود قالت لحماتها أكيد سوميترا أم بارو ستأتي. ودخلت فعلا سوميترا أم بارو لتهنئة بخبر رجوع ديفا، وبدأت بالحكي على ديفا وبارو، وقالت لهم هل تتذكرون عندما كان ديفا يختفي كنا نبعث بارو للبحث عليه لتجد مكانه. ولما سافر ديفا لاحقت العرب وبدأت بالبكاء. هل تتذكرين يا أم ديفا؟ قالت لها نعم أتذكر ذلك. سلمت سوميترا على أم ديفا وقالت لها سألحق لأبلغ بارو بخبر رجوع ديفا، ستفرح كثيرا بخبر رجوعه. المهم كومود كانت مصممة لزرع الشر بين سوميترا وأم ديفا. ذهبت سوميترا لبيتها وسألت صديقتها عن بارو، وقالت لهم أنا لدي خبر مفرح جدا لها. صديقات بارو قالوا لها أكيد أنها تمسك الشمع مثل ما تفعل دائما منتظرة ديفا. سعدت أم بارو وقالت لها سأقول لك خبرا سيفرحك جدا. الفضول غلب بارو وقالت لها وهي فرحة جدا لا تقولي أن ديفا رجع. أمها قالت لها صحيح ديفا سيرجع لننزل. بارو بدأت ببكاء من الفرحة لم تصدق، معقول بعد كل هذه السنين سوف تراه. وثاني يوم وصلت عربة ديفا للبيت، وأم ديفا قالت لعائلتها أنا من سأراه وأستقبله أولا، لا أريد أن يسبقني أي أحد في رؤيتي. دخل الخادم وقال لأم ديفا هل يعقل أن السنين غيرت ديفا؟ ديفا الصغير كبر، أنا كنت أحمل على كتفي. أم ديفا قالت له أين رأيته؟ هل وصل أم لا؟ الخادم قال لها وصل، وأول ما وصل وضع الحقائب أمام البيت وذهب لبيت بارو لرؤيته وسيأتي حالا. عندما سمعت أم ديفا أنه ذهب لرؤية بارو أولا غضبت جدا لأنها كانت تنتظر وكانت تريد رؤيته أولا. وهنا تدخلت كومود زوجة أخو ديفا التي تكرهه لتضيف للطين بلة. قالت لأم ديفا كنت تودين رؤيته أولا لكن بارو هي من رأته. أمه غضبت جدا من تصرف ديفا وتركت كومود ودخلت لغرفتها. في هذه الأثناء سوميترا كانت تقوم بالحناء لأرجل بارو استعدادا لاستقبال ديفا. بارو سمعت صوت ديفا يقوم بمنادته وتوترت من الفرحة. سوميترا قالت لها سأقوم لرؤيته. ذهبت سوميترا لفتح الباب لها. بارو لاحقتها لكي تسمع ماذا سيقولون. فتحت سوميترا الباب وقالت له أصبحت مثل شخص أجنبي، كنا ننتظرك منذ زمان، أمك كانت تشتاق لك في كل لحظة وتقول متى سيعود ابني، ادخل ادخل، بارو في انتظارك. عندما سمعت بارو أنه دخل جرت وقامت بالاختباء. ديفا قال لسوميترا سأذهب لرؤيتها. بارو خجلت وأدارت وجهها. قال لها ديفا أنت لا تودين أن أرى وجهك؟ لقد مرت أيام طويلة لم أرى وجهك بارو. بارو قالت له تقول أيام؟ أنا أعد السنين والأيام والساعات وأنت تقول لي أيام. قالت هل أنت تمزح؟ فرحت بارو أنها رأته، لكن ديفا غضب لأنه لم يراه. المهم ذهب ديفا لكي يسلم على أمي، لكن هي كانت غاضبة منه جدا وقالت له أنا لا أود رؤيتك، أنت لم تأتي لرؤيتي، أنا كنت سأموت لأسمع صوتك. ديفا قال لها أنا اشتقت لك كثيرا. بدأت أمه بالبكاء فقال لها ماذا جرى؟ لا أنت ولا بارو تودون رؤيتي. أمه قالت له سافرت منذ 10 سنين وتأتي وتود رؤية بارو أولا ولا تأتي لرؤيتي أولا. ديفا قال لا أنا سأذهب عند بارو إن كنت لا تودين رؤيتي. أمه ظنته أنه ذهب حقيقة وقالت لعائلتها لماذا تركتمونه يذهب؟ أنا كنت أمزح معه. ديفا خرج من وراء الكرسي وقال له وأنا كذلك كنت أمزح، وحضنه وبدأوا بالبكاء. والأم قالت له ابني الحبيب رجع وأصبح محامي. فسأل ديفا عن أبوه، قالت له أمه ذهب للعمل وعندما ينتهي سيعود. تذكر ديفا أباه عندما كان صغيرا يقوم بضربه لأنه كان يهرب من المدرسة هو وبارو. رد ديفا على أمي شيء عجيب، يا أمي في اليوم الذي سافرت فيه أبي لم يكن موجود، واليوم الذي رجعت فيه أيضا غير موجود. أمه حاولت تبرير ما يفعل أبوه. قالت له أبوك عليه ضغط كبير، الحكومة البريطانية أعطته لقب الفروسية وهو مشغول جدا. جدته بكت من الفرحة وقالت له هل أتيتني بالساعة الأجنبية التي طلبتها منك؟ ديفا قال لها لا، لكني أتيت بأوقات السعادة كلها، ألا يكفيك أني أمامك؟ ثاني يوم ذهبت بارو لزيارة ديفا في البيت ومعها بعض الحلويات. لما صعدت بارو عند ديفا كومود بدأت بإشعال الفتيل وقالت لأم ديفا
بارو صعدت مباشرة عند ديفا ولم تسلم عليك. بارو قالت له ماذا تظن يوجد هنا؟ ديفا قال لا حلويات لأجلي، لكن عندما أزال الغطاء وجده فارغا وتعصب ورمى الصحن. بدأ ديفا يحكي عن لندن وجمالها وشوارعها والناس المهمة التي قابلهم وقصر الملكة. بارو قالت له ألم تشتاق لقريتك؟ ديفا قال لا بالعكس، أنا لما أمل من أكل الفنادق كنت أشتاق لأكل أمي جدا، ولما كان يصرخ علي أي شخص كنت أتذكر أبي، والأيام التي كنت أتضايق بها كنت أتذكر حنان جدتي. بارو قالت له ليست هناك أي شيء آخر اشتقت إليه؟ ديفا قال لا، فقط هذه الأشياء. بارو غضبت منه جدا وسألته وأنا؟ قال أنت؟ أنا فقط أتذكر الأشياء المهمة. غضبت بارو لكن ديفا صدم وقال لا أتذكر في كل نفس. فرحت بارو جدا بما قاله لها. أم ديفا ذهبت عند أبوه وقالت له أن سوميترا تخطط لتزويج بارو لديفا. قال لا أبو ديفا انسي الموضوع، هي بحلم لم يتحقق. عندما تذكر لك الموضوع تحجج بأشياء أخرى. في مشهد ثاني في بيت بارو أبوها كان يقول لأمه أكيد لم يوافق على زواج ديفا ببارو، نحن فقراء، لماذا سيوافقون علينا؟ وفي بيت ديفا كانت جدة ديفا جالسة وبجانبها ديفا وكومود وتضع ذهبا كثيرا أمامها. كومود قالت لها كل هذا الذهب لي؟ الجدة قالت لها أنت ستأتيني بحفيدي وسأقوم بمكافأتك. كومود فرحت جدا وعجبها الذهب، فقالت لها الجدة هذا ليس لك، فهو لعروس ديفا. غضبت وقالت لها لا أريد أي شيء من الذهب شكرا. ديفا فرح جدا بهدية جدتي وقدم لبارو هدية جدتي لها، زواج ديفا من بارو، وأعطت منظارا لأم ديفا لتراقب ديفا وبارو. فقالت لكومود قولي لأم بارو أود رؤيتها حالا، بارو قد كبرت. وصل الخبر لأم بارو وفرحت جدا وقالت أخيرا الحلم سيتحقق. بارو قالت لها اهدئي يا أمي، ربما أم ديفا لا تريدك على ما يروج لك في بالك، ربما تريدك لأن كومود حامل وسيقومون بحفل. أمها قالت لها أم ديفا تقول أنك كبرت وتريد تزويجك. بارو فرحت وأمها فرحت جدا لفرح ابنتها وقالت لها أخيرا يا ابنتي سأفرح بك. ذهبت سوميترا لأم ديفا وكانت تعبر لأم ديفا عن فرحتها بالموضوع. أم ديفا قالت لها نريد تزويج بارو أم أنتم لازلتم تبيعون بناتكم؟ ردت سوميترا وقالت لها لا. هنا أرادت إهانة أم بارو وقالت لها كل تكاليف ابنتك سيكون علي، لكن سأطلب منك طلبا، أريد أن ترقصي في حفل الاحتفال بحمل كومود. سوميترا فرحت جدا ورقصت بالحفل وكانت تظن أن أم ديفا تريد خطبة بارو لديفا. أم ديفا قالت لها هل أنت مجنونة تودين تزويج ابني لابنتك؟ أنا دعوتكم للحفل لترقصي أنت وابنتك، كيف نناسبكم؟ نحن مستوانا غير مستواكم، هل أنت تفهمين؟ لا يذهب خيالك بك إلى غير مستواك. سوميترا بدأت بالبكاء وأحست بالخجل والإحراج، وجدة ديفا غضبت جدا على ما حصل وبدأت بالبكاء. وسوميترا ردت على أم ديفا وقالت لها للأسف أنا كنت أعتبرك مثل أختي، لو تتذكرين اليوم الذي أنجبت فيه بارو أنت قمت بالغناء وفرحت بها مثل ابنتك. أنا سأقوم بتزويج ابنتي لشخص من العائلة أفضل منكم وستشاهدون حياة ابنك تتدمر، سأقول لك حياة ابنك التي ستتدمر أنت سببها. بارو بعدها لم تستطع الصمت وذهبت عند ديفا لسؤاله عن رأيه في زواجهم. ولما أبوه رأى بارو عندهم في البيت بعدما طردوا أمها صرخ على بارو وقام بإهانتها هي أيضا، وبارو بدأت بالبكاء وبدأت بالجري. والأب قال لديفا هذا الزواج لن يتم، وديفا جمع أمتعته وترك البيت. ولما بارو رأته أنه سيذهب ظلت تبكي، وأمها قالت لها لو أخذك معه فهو يريد الزواج منك، ولو تركك ستسمعي كلامي وهو لا يستحق. للأسف ديفا ذهب وترك بارو لوحدها تواجه مصيرها وتتزوج غصبا عنها. جريت بارو وراء عربة ديفا مثل ما حصل لها عندما كانت صغيرة وتركها وهي حزينة جدا. بعدها بعث لها رسالة يقول فيها أنا لو تزوجتك أبي سيغضب وأنت لا ترضين بذلك وما بيننا انتهى. في الوقت الذي كانت تقرأ فيه رسالة ديفا أمها نادت عليها لمقابلة أهل عريسها. ذهب ديفا عند بيت صاحب شوني الذي كان يحاول إضحاكه لكي ينسى ما حصل، وذهب به عند بنت لكي ينسى بارو وماضيه، والبنت كان اسمها شاندارموكي التي أعجبت به. لكن ديفا كان يفكر فقط ببارو وقال لصاحبه أنا نادم لأني أرسلت تلك الرسالة لبارو، أنا سأذهب لرؤيتها. ذهب لبيت بارو وطلب رؤيتها. سوميترا نظرت إليه نظرة غضب وقالت له بسرعة لأن عريسها. بارو بدأت بالبكاء وقالت له ورجعت بعدما وافقت على الزواج؟ ديفا قال لا، سأحاول أن أقنع أهلي لأتزوجك، اتركي الفرح وهيا بنا لنهرب. قالت له أنا موافق على العريس، أنتم تتباهون بثروتكم وأنا سأتزوج شخصا غنيا. أعطاه هدية لتبقى ذكرى بينهم وودعه وانصرف، وقام بحرق كل شيء يذكره ببارو.
بارو، والنار ملأت الغرفة وأهله تجمعوا لإنقاذه. وفي نفس الوقت سوميترا أم بارو شمتت فيهم ونادت على أم ديفا وقالت لها ابنك هو من يحترق فواجه عواقب ذلك. وعند بارو أم عريسها قالت لها عريسك لديه 3 أولاد من زوجته الأولى وأنت ستصبحين مثل أمي. عريسها قال أنا أعدك أنه لا يوجد شيء سيضايقك في القصر. بارو قالت له بالعكس أنا كنت عروسة جديدة وفجأة أصبحت أما ل3 أولاد، الوقت سيمر بسرعة. عريسها قال لا أنا كنت مضطر للزواج لأن أولادي محتاجين لأم، لكن يجب أن تعرف أني لا أستطيع نسيان زوجتي الأولى. أنا تزوجت تلبية لرغبة أمي. أنت من اليوم سيدة القصر وأعدك ألا يضايقك شيء، افعلي ما شئت. مر يومين وديفا استيقظ عند شوني وسأله من أتى به إلى هنا. شوني قال له شندرموكي وجدتك بالشارع وجاءت بك إلى هنا فاشكرها على ذلك. ديفا عمل العكس، تصرف معها بطريقة غير مرضية وأخذ نقود ورماها لها وقال لها هذا ثمن مساعدتك لي. شندرموكي قالت له أنا الآن عرفت لماذا تركتك بارو، أنت شخص صعب لكن لا يهم أنا أحب التحدي. وشندرموكي عندما كانت سترقص قالت لهم أنا لم أبدأ إلا عندما يأتي ديفا. وشخص من المتواجدين قال لها لن يأتي. شندرموكي قالت له إن سترتدي هذا الخلخال في رجلك عندما تكون ذاهب. وفجأة فعلا أتى وكان مخمورا وقال لشندرموكي بارو لا أستطيع نسيان لا تذهب صورتها من أمامي، أنا لا أستطيع العيش دونها. شندرموكي بدأت بالبكاء على حال ديفا. وعند قصر بارو بعد مرور مدة زمنية عرف تخطف قلوب عائلة زوجها بطريقة كلامها وذكائها، حتى بنت زوجها الكبيرة التي كانت غاضبة من زواج أبوها عرفت كيف تخطف قلبها وقالت لها نحن تقريبا في نفس السن وسنكون أصدقاء. ورجعت بارو للقرية لزيارة أهلها، لكن استغربت وسألتها ماذا يوجد ببيت ديفا. أمها قالت لها أبوه في آخر أيامه. بارو قالت لأمها هيا بنا نذهب عندهم. أمها كانت غاضبة مما فعلوه بهم ولم ترد الذهاب عندهم وقاموا بزيارة لأنهم أناس طيبين. ولما أبو ديفا رأى بارو قال لها أين ديفا؟ أم ديفا تكلمت وقالت لبارو عندما كنتم صغارا وكان ديفا يختفي كنا نبعثك لإيجاده، لكن الآن لا نستطيع أن نبعثك للبحث عليه. وكانت نظرة أم ديفا لبارو كلها أسف وحزن وندم. الخادم المتواجد بالبيت ذهب عند شوني صاحب ديفا وعرف منه مكانه. الخادم قال له تعال معي يا ديفا. ديفا قال له لماذا؟ أبويا لا يريد رؤيتي وإن رآني لن تعجبه حالي هذه. فأجابه لا أظن سيغضب منك أبوك توفي يا ديفا. انصدم ديفا من الخبر وثاني يوم حضر ديفا العزاء وحالته صعبا من الشرب والخمور الذين أصبح مدمن عليهم بعدما تركته بارو. كان يتكلم دون تركيز ولما أراد الوقوف سقط. الخادم ذهب عند بارو وطلب منها مساعدة ديفا للرجوع كما كان. ولما سمعت بارو أنه تعرف على فتاة جديدة غارت جدا وكانت تريد معرفة شكلها. وثاني يوم ذهبت بارو عند ديفا وحاولت إقناعه بالإقلاع عن الشرب والرجوع لحالته الطبيعية. أخذ ديفا وأرى صندوق يحتفظ به بكل ذكرياتهم مع بعض وتذكروا كل ذكرياتهم وبدأوا بالبكاء. لكن من بعد ما فات الأوان طلب منها ديفا أن تبحث له عن عروسة. بارو بحزن قالت لها كيف تريدها؟ ديفا قال لها مثلك يا بارو. قالت هل يمكن أن تعدنا أنك سوف لن تشرب ثانية؟ قال لها إن وعدتني أنك تنسين. بارو صمتت. قال لها ديفا ممكن أن تهربي معي؟ بارو قالت له مستحيل لا أستطيع أن أفعل هذا. إذن لن أضغط عليك لكن أعدك قبل وفاتي سآتي لعتبة بيتك. تحول المشهد لكومود تقوم بإخفاء مفاتيح خزانة النقود وتتفق مع أخ ديفا الذي هو زوجها أنهم سيقومون بإخفاء المفاتيح ويقولون أنها ضاعت ويسرقون الخزان. لكن فجأة اكتشفوا أن ديفا يراقبهم وسمع اتفاقهم مهددا بأنه سيفضحهم إن لم يرجعوا المفاتيح. لما كومود رفضت قام بإشعال النار في المكتب وكومود في نفس الوقت رمت عليه المفاتيح. أم ديفا لما سمعت جاءت لترى ماذا يحدث. كومود قالت لها ديفا سرق مفاتيح الخزانة. ولما هددته وقلت له اترك المفاتيح ولا تسرق الخزانة قام بإضرام النار في الغرفة وقال أنه يريد ميراثه. أمه صدقت كومود وضربت ديفا. ديفا قال لها أنا متنازل عن ميراثي، أنا لست كما تظنين يا أمي، أنا ذاهب وسأترك البيت نهائيا، شكرا لكم جدا. بارو ذهبت عند شندرموكي وقالت لها ابتعدي عن ديفا. وتفاجأت أن شندرموكي لا تعرف شيئا عن ديفا منذ 6 أشهر وأنها تعزه وهو لا. وقالت لها أنا يا بارو لا أستطيع أخذ مكانك وهو يعزك كثيرا وطوال الوقت يفكر بك. وبارو أعطتها الهدية التي أعطاها لها وقالت لها أنا طلبت منك الابتعاد عنه لكن بعدما عرفت أنك تعزينه أنا اطمأنت عليه. وعزمتها بارو لحفلة عندها بالبيت وأتت شندرموكي للحفلة وقامت بتقديمها على أنها
أنها صديقتها. لكن أخو زوجها بارو يعرف شاندارموكي وحكاية ديفا وبارو، وهددهم بفتحه. جاء أخو زوجها وقال أن البنت التي مع بارو المسماة شاندارموكي بنت من الشارع وليس لديها أي نسب. شاندارموكي حاولت الرد وبارو طلبت منها عدم الرد، لكنها لم تصمت وقالت له أنه يذهب لتلك الأماكن المشبوهة وأراك دائما هناك. وبارو لم تقم بأي غلط، هي استدعتني للحفل واحترمتني وأنا إنسان وليس حيوان، وطلبت الإذن وذهبت من الحفل. زوج بارو سألها هل هذا صحيح؟ أجابته نعم صحيح. أنت كنت لم تنسى زوجتك الأولى وديفا كذلك لن أنساه. زوجها قال لا، أنت سيدة القصر وأنت قمت بتشويه سمعتي، لذلك أنت ممنوع عليك الخروج من القصر مدى الحياة. وتغير المشهد لديفا الذي أصبح يشرب بكثرة وتدهورت حالته. ولما جاءت له شاندارموكي بطبيب لمعالجته قال لها أن ديفا لن يعيش طويلا. أصبحت أيامه معدودة لأن كليته تدمرت من الشرب. ديفا لاحظ أن الهدية التي قدمها لبارو عند شاندارموكي وعرف أنها زارتها، وطلب منها أن يرحل لأنه اقترب أجله ولا يريد أن يموت أمامه. وركب ديفا القطار وأخذه الخادم لأماكن متعددة، وكانت هذه آخر رحلاته. ووصل ديفا أمام قصر بارو. أحست أن ديفا يناديها ونظرت من النافذة، وعندما صبح الصبح تجمع الناس أمام القصر وسمعتهم يقولون أن شخصا يتوفى. وبارو أحست أنه ديفا، وطلبت بارو من الخادم أن يعرفوا لها اسم هذا الشخص. قالوا لها أن اسمه ديفا. انصدمت جدا وبدأت بالجري لرؤيته لكي يراه. وقبل الوصول إلى الباب الحراس قاموا بقفل الباب ومنعوها من الخروج، وديفا مات وهو ينظر إليها وأوفى بعهده. وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيلم. أتمنى أن يعجبكم. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والتعليق لنقدم المزيد، وشكرا لكم.